درسنا اليوم أيها المبرمجون هو كيف نضع تنسيق خاص لرقم. لنفترض أنه لدينا رقم، هذا الرقم موجود لدينا، لنصنع له تنسيق. نلاحظ أن هنا تم كتابة رقم 100 وهنا تم كتابة رقم 100. أما الموجود في هذه الخلية كتنسيق إنه تنسيق عادي. أما الموجود في هذه الخلية كتنسيق إنه تنسيق خاص بالكوستوم، وتم إضافة حرف آد مسافة فاصلتين علويات مع رمز MDR مع فاصلتين علويات. في هذه الحالة نحن ماذا نكتب هنا من أرقام يتم إضافة لها MDR، أما ماذا نكتب هنا من أرقام لا يتم إضافة لها MDR. فإذا الموضوع ليست برمجة فيجوال بيزك، إنها عبارة عن تنسيق. اختار كوستوم ونضع هذه الرموز لكي نحصل على التنسيق المطلوب. درس مهم لكي نصنع جداول مناسبة لعملنا البرمجي. نلتقي غدا إن شاء الله في درس جديد.